البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ بغيت اليوم العشاء بغيت ندير طاجين ديال البصله ومطيشه والبيض، شكشوكه. ايوا قلت نشاركها معكم. هنا درت شوية ديال الزيت والبصله كتشلضيها، ايوا كتخليها كتهبط هاد البصله، وديك الساعات نقطعوا مطيشه ونديروها حتى هي حتى تهبط، عاد ديك الساعات نقول لكم البهارات. ايوا دابا يا البنات فاش طاحت شوية البصله غادي نلوحو عليها مطيشه ونخليوها تشحر شويه، نخليوها تشحر شوية حتى تشحر، وغادي تعملوا معاها شوية تحميره وشوية ديال الكمون وشوية ديال البزار وشوية ديال المليحه. صافي يا البنات، شي مطيشه كي تجي حتى كتهرى مزيان، عاد تتهرسوا البيض. دابا انا درت البهارات، درت تحميره ودرت الكمون ودرت شوية ديال البزار ومليحه. صافي، هانتوما بسم الله تهرسوا البيض. البيض على حسب العائلة اللي كاينه في الدار، حتى الا بغيتو ديروه هكا وتدخلوه في الفران تقدروا ديروا كلشي وتدخلوه للفران يطيب. صافي كنديرو هكا. ايوا تتقطعي من الفوق الربيع، القزبر ومعدنوس من الفوق، وتخليه يطيب، تخليه يطيب. تشوفوا البيض صافي طاب وتحيدوه ديك الساعات. الا عندكم الزيتون بغيتو ديروه من الفوق ديروه، وصافي وبالصحه والراحة. هذا هو الطاجين ديالنا ديال البيض ومطيشه. صافي تيجي. وها هو يا البنات الطاجين ديالنا طاب وسالا، ودرت عليه الزيتون ديال الدار، ايوا كويس ديال اللويزه، ايوا بالصحة والراحة.